حبيبي خلاص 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 والله خلاص. رزمة ازيك يا عم؟ الناس المنتهية اللي مرت بها مصر في الفترة السابقة هنستضيف في حلقة ضيفتنا النهارده 2 من شباب الثورة. واحد منهم كان نزل من أول يوم 25. ثواني أول ممكن موبايلي جوه بس نسيت. هات أمك. واحد شباب الثورة. ممكن لو دي فويس. ما؟ حبيبي قصتك بليز. حاضر. هو قال لا ولا بقى؟ معانا أحد شباب الثورة من أول يوم 25. كان مشترك من أول يوم 25 فعلا. ومن أول المشتركين في صفحة كلنا خالد سعيد، ومن أكتر الناس لغاية دلوقتي وقاعد في الميدان لغاية دلوقتي. هو انتوا سامعين ده في حياتنا؟ أحمد احتلوا الميدان بعيد عنك. معانا أحد شباب الثورة ما نزلش ولا يوم مظاهرات غير هو يوم واحد بس. وافتخر الحمد لله. أنا آسف يا ريس، وهقول له آسف مرة واثنين وآسف يا ريس، والله آسف. أجي أبوس على رجلك يا ريس منهم لله. بليز ريس مين بإيه؟ بقول إيه؟ بإيه؟ لا هو كده على طول. ريس مين فيهم؟ أحمد عز ولا جمال ولا حسني؟ حسني يا ابني، أنت ما تعرفش اسمه. اتفرج واللي ما يعرفش اسمه بيقول لي حسني ولا جمال ومين. كل دول بيحكموا مصر. لا يا حبيبي، حسني مبارك، الزعيم حسني مبارك، قائد الطلعة الجوية سنة 73 السادس من أكتوبر. عرفت شفت فيديو على اليوتيوب ساعة ما السادات كان بيتقتل وهو هرب. فيديو ايه يا حبيبي؟ شفته. على ايه؟ على اليوتيوب. ده كمان بيقول لك هو اللي قتله. سمعت عمو جمال قال لي. عمو جمال بتاع الحوار ولا عمو جمال؟ لا طب خلاص. ممكن تقول لنا حضرتك ايه رأيك في قانون الطوارئ وهتستفيد انت ايه من الغائه؟ بالنسبة لي أنا فندم قانون الطوارئ ده غلط من الأول. معلش، ينفع إنسان قاعد في بيته مستريح ويدخل عليه ناس همج يحتلوا بيته أو يقولوا له هات بطاقتك أو يضربوه قدام مراته؟ لا ما ينفعش طبعا. بس ادي اول قانون. ينفع ان انسان محترم يمشي في الشارع سواء كان فقير او غني، مفيش فرق. وانت بتسمي نفسك يا ابني باللبس بتاعك ده محترم؟ انا مش عارف. هجيلك دلوقتي. لا استنى، اصل بقول لك محترم يا فندم. لا يا فندم سيبني يا فندم. لا ثورة مغشوش 25 يناير انا مجنون منهم يا فندم. الرأي والرأي الآخر لو سمحت، ما تتعداش على حرية الآخر. هقول لك حاجه يا فندم. كمل. بص، في مثل كانوا بيقولوه كل ما يعجبك والبس ما يعجب الناس. المثل ده قديم برضه، مش قال في زمن حسني مبارك. يبقى خلاص احنا نطلب تغيير النظام. امثال تتغير، بوجو وطمطم يتغير، بكيزه وزغلول تتغير، بكار يرجع تاني. هو ده شباب بكار يا فندم. فين بكار؟ عم شكشك فين؟ مش موجود يا فندم. انتوا جايبين ناس يتريقوا علينا ولا ايه يا فندم؟ ده بقول لك بكار يا فندم. انت ايه رايك في الغاء؟ انت هتستفاد حضرتك انت من الغاء؟ والله يا فندم انا عايزهم قانون الطوارئ ما يتلغيش. يعني ايه؟ زي ما الناس مضخمه ان هو القانون يتلغي. ما ينفعش نلغي اكيد قانون. هتستفاد من ما الغاء. انا هقول لك القانون كله قانون، ما ينفعش نلغي قانون. يعني مثلا نلغي جزء منه. واحد زيي ما بيعرفش يسترزق بالليله في هي كل بطاطا يا فندم. ازاي تلغي جزء منها؟ حضرتك قلت لي الحريه، سيبه يديني الحريه ولا الحريه عندي جت لحد وخلاص قطعت لي؟ بعد اذنك يا كابتن، انا مخنوق منك من اول ما دخلت على فكره بالساعه اللي انت لابسها في ايدك والكوفيه اللي انت رابطها في شعرك دي. بندانه ده هو ده شباب 2011. شباب 2011 ده شباب خيبتها. شباب خيبتها. على فكره احنا مش تبع حزب خيبتها والله. امال تبع حزب ايه يا حبيبي؟ شرفونا. انا مش عايز اقول لك احنا البرنامج مش عايز اقول لك كلمه وحشه. بقول لك شباب قانون الطوارئ هتستفاد انت ايه شخصيا من الغاء قانون الطوارئ؟ حضرتك مثلا لو انا طالع استرزق بالليل. انت بتشتغل ايه ما قلتلناش؟ حضرتك بلطجي. اهلا وسهلا. حضرتك بتضحك على ايه؟ هي بلطجي بقت عيب؟ حضرتك المهنه بلطجي. تحب اوريك البطاقه؟ وريني كده. بلطجي بجد؟ بلطجي زي ما حضرتك بتشتغل ايه؟ مذيع. مكتوب في البطاقه ايه؟ مذيع. وانا مكتوب في بلطجي. هو في فعلا كده؟ بلطجي وافتخر وبقولها قدام الشعب المصري قدام الشاشه، انا راجل بلطجي واللي مش عاجبه يروح. والاخ ده اهو هثبته وهو مروح لان انا عايزين نعرف بتاخد كام في الليل؟ يعني والله قبل ما الشباب اللي بيقولوا عليهم فيسبوك دولت قبل ما يطلعوا ويعملوا لنا الترابوكات اللي عملوها ديت،
كنت ممكن بطلع لي ب 2000 جنيه في الليل. 2000 جنيه بس هو ممكن كنت ايه يعني ايه ليله 2000 جنيه ليله 1000 ونص، حسب بقى ايه العمليه، حسب سير العمليه. اول يوم 25 وفينا كنا واقفين ثلاثه بس، الحكومه هجمتنا وبلطجيه ونزل علينا ضرب وما خفناش. انت بتتكلم يا فندم، انت بتتكلم على بلطجيه دول كانهم حاجه وحشين. انا بقول لك حضرتك انت قاعد قدامك بلطجي شريف، حضرتك تحسن اسلوبك. تقدر تقول لي ايه احسن هتاف عجبك في بدايه التحقيق؟ طب ممكن اسمع هتاف الاول بس ممكن نصور عشان ما هو ما نزلش. طب تقدر تقول لنا ايه احسن هتاف هو انا عجبك سمعت في وسائل الاعلام؟ وانا سمعت هتاف كيفني خلاني ارقص كده ارقص وهيص كده. واحد كان بيقول يلا نحشش يلا نهيس ولا حكومه ولا رئيس. هو دي الهتاف الوحيد اللي عجبني، مش حاجه ثانيه. وفي ولد كده ربنا يحميه لشبابه، ربنا يحميك لمصر يا ابني، ربنا يحميك، كاتب كده يافطه يعملها نشان على صدره يفتخر، تتكتب في التاريخ، تتكتب في التاريخ، تدرس في كتب الدراسات الاجتماعيه للطلبه. كاتب انا عاوز حشيش. هو ده المطلب، مش تقول لي تغيير دستور حريه في هولندا الحاجات دي عادي جدا. ما احنا بنقول يا جدعان نقول نبقى زي هولندا وزي انجلترا وزي الناس دي. طب وحضرتك ايه اكتر هدف عجبك؟ قالوا علينا شباب كالوني واحنا اللي عملنا الفصل الاغنيه السيف دي موبايلات احنا اتفقنا موبايلات. طب فاصل. الو ايوه اسماء انت فين؟ عمرو اديب. طب انا هخلص شويه كده محور كده واجيلك اوكي؟ يلا سنان كفور يلا باي سي يو. I'm so sorry. ماشي نستكمل. ايه اكتر هتاف شفتنا عاجبك في التحليل؟ قالوا علينا شباب فيسبوك واحنا اللي عملنا الحسني بلوك. بس كده واحنا اللي عملنا. انت بتتكلم يا ابني اسمه الريس يا ابني، الريس اسمه الريس. ايه عملنا الحسن دي يا ابني؟ انت بتتكلم على واحد من الشارع يا ابني. يا ابني احترم نفسك يا ابني، اتأدب يا ابني يا عمر يا ابني. خلاص هو يتكلم سيبه يتكلم. انا محترم. انا هقول لك كلمه واحده بس، مش حسني دلوقتي اتشال اسمه الريس. هكب الميه في وشك اشربها احسن. خساره فيك. سوري. خليل الاستاذ البلطجي مش هتصدقه، هو قاعد في الاستوديو من الساعه كام؟ من الفجر، من اول ما قلنا له اللي هو هيطلع النهارده في التلفزيون في حوار معانا، وهو من الفجر هو قاعد في الاستوديو فرحان والعيله كلها تحت. يا فندم وما افرحش ليه يا فندم؟ حقك يا فندم انا لو مش راجل مهم في البلد دي انتوا ما كنتوش جبتوني. فندم حضرتك انا لو مش مهم كنت هتقعدني القعده ديت عشان تعرف بس ان الاخ ده هو بس ايه. انا مش عايز اتكلم عليه اكتر من كده. تايم مش بيقولوا حضرتك I'm a conversion with you time. بيقول انا والله مش قادر امسك، مش قادر امسك نفسي من ده. فندم مش عارف جاي منين الاخ اللي عامل شكل اللبان الذكر ده. بيقولوا مفكر شراره الثوره وائل غنيم. ايه رايك في وائل غنيم؟ والله ان الواد ده انا سمعت عنه كتير بس ما اعرفش. انا سمعت عنه كتير بيقولوا وائل غنيم حاجه شكل كده. واد برضك شكل الواد ده برضك بيلبس برضك حاجات كده وبيلعب في شعره وبيحط كده حاجات غريبه. تعرف هو شغال في شركه جوجل. شركه ايه؟ جوجل بتاعت ايه اللي بتبيع تايد ولا برسيل ولا ايه؟ شركه عالميه. هي بتبيع ايه يعني؟ ما علينا بتبيع ايه؟ عايزين نعرف رايك في جوجل. بقول لحضرتك اهو. فندم خلاص عشان اعصابك تتفصل. اعصابك ايه يا حبيبي؟ فاصل هناخد فاصل اعلاني